السلام اخوتي، صافا بخير، كلشي مزيان. غادي نكملو السلسله ديال بوست جري اس كيو ال. وفي هاد الفيديو غادي نقومو بواحد دونك غنتكونيكتاو البي جي ادمين اي دونك غنتكونيكتاو السيرفر داتابيس سيرفر، ومن بعد غادي نديرو واحد عمليه لود لواحد داتابيز اللي غادي نعطيها لكم، اللي غادي نخدموا بها، غادي نخدموا بها من بعد. اوكي، تكون العمليه سهله، ماشي شي حاجه صعيبه بزاف. دونك غتمشيو، غادي نحلو بي جي ادمين. اوكي، وهنا دونك غادي نتكونيكتاو ل بي جي ادمين. دونك هنا اوني كونيكتي. الى نتوما عطاكم المود باس، خصكم تكتبوا المود باس اللي درناه في الانستاليشن. اوكي، ومن بعد غادي نمشيو لهنا. دونك غنحط لكم هاد اللينك في الديسكريبشن، وغادي ديروا واحد داونلود لهاد. دونك غديروا داونلود زيب. دونك هاد الزيب اللي تحتوي على الداتابيز، اي من بعد غادي ديروا ليه اكستراكت. اوكي اي هنا غادي نرجعوا لبي جي ادمين، وغادي نديروا create database اللي غنسميوها دي بي دي بي موفيز. اوكي، غنديروا سيف. اوكي، دونك كيما تلاحظوا غنجيو هنا السكيما، غنمشيو للتيبل، نلقاو ما كاين حتى تيبلز. اوكي، دونك غنجيو لهنا، اي غادي ناخدو هاد اللينك، غنديرو كوبي، وغادي نرجعو لبي جي ادمين. اي غنديرو ريستور. اوكي، هنا غنديرو الفايل نيم، وغنزيدو هاد السمية ديال الفايل، غيكون فايل تاغ دوت تاغ. غنديرو ريستور. بون قال لي فايل could not be found. اوكي اوكي، دونك خاصني ندخل حتى لهنا. ريستور، نعاودو العملية وغنديرو غنديرو سميتو دي في دي رونتال. يمكن خصني نقوم بعملية الاكستراكت للفايل تا هو، يمكن ماشي قبلها ليا. اوكي دونك شتو. بون غادي نرجع لهنا، وغادي ندير عملية تاع الاكستراكت هنا سي.
غادي ندخل لهنا غنعاود عملية مرة أخرى restore rental.tar restore. Donc running, yes, successfully completed. اوكي، من بعد دونك إلا جينا لهنا ودرنا ريفريش غنلقاو عندنا 15 tables، 15 tables. سو دونك كيما شفتو دونك كل tables راه عندها لي كولوم ديالها. دونك كنهضروا على هذا الشيء في الحلقه القادمه. دونك في هذا الفيديو درنا الكونيكت، دونك تكونيكتينا السيرفر تاع الداتابيز، و درنا واحد عمليه ديال لود ديال واحد الداتابيز اللي غادي نخدموا بها في الفيديوهات القادمه. سو الدراري حطوا لي دي لايك، دي كومونتير الا فهمتوا شي حاجه قولوها ليا، وتابوناو اذا ما كنتوش باقيين ابونيين. شكرا الدراري، هلا بيس.